راح نبدأ ببريزونطاسيون دو سيرفيس دو ستاج. كاين ان بريزونطاسيون بيرسونيل وكاين بريزونطاسيون تاع لي لوكو، يعني اللوكال تاع الاماكن. يعني حنا راح نحاول نبريزونتي الاشخاص اللي موظفين في هذيك البلاصه، وراح نحاول نبريزونتي الاماكن اللي كاينين، شحال كاين بيرو، واش كاين وواش ما كاينش. اولا كاين شاب سيرفيس، كاين دو ميدسان جينيرال يخدموا بالتناوب، كاين ميدسان دونتير طبيب اسنان، كاين ايضا كاين راديولوج، كاين بيولوجيست ميديكال، كاين اثنين في المخبر يخدموا بالتناوب، ولانفيرمي دو سوا يعني الممرضين كاين 5 عندهم يعني وقت خاص ونظام خاص يخدموا به. حنا نهضروا على لي لوكو. كاين بيرو دو ميدسان يعني مكتب خاص بالطبيب، كاين بيرو خاص بالشيف سيرفيس، كاين بيرو خاص بلاساج فام، كاين بيرو دونتير، ولا سال كاين 4 سال دوسبيتاليزاسيون، 4 غرف خاصة بالتمريض، كاينة بالاستعجالات، كاينة لي سوان، كاين راديولوج والى غير ذلك. بلابوغاتوار دو لاناليز ميديكال، يعني نبدا بالبلاصه اللي درت فيها اكزاكت اللي خدمت فيها. لابوغاتوار دو بيولوجي ميديكال عبارة جي ان ال بي ام، يعني اختصارا هذا هو الاختصار تاعو. او لابوغاتوار داناليز ميديكال، يعني بيولوجي ميديكال ولا داناليز ميديكال عندهم نفس المعنى، معنى متقارب. est un lieu où sont prélevés et analysés divers fluides biologiques. لابوغاتوار هذا داناليز ميديكال هو مكان خاص نقدر ناناليزي فيه لي ديفيرون فلويد بيولوجيك. هنا ما قلتش لو سون، ما قلتش تحاليل الدم، يعني كاين تحاليل بزاف دي فلويد مش الدم برك. دوريجين ايمان او انيمال، انيمال نتاع ايمان لي دو. sous la responsabilité aux biologistes médicaux، يعني يتحمل المسؤولية البيولوجيست ميديكال، المسؤول على التحاليل هذه، هو عنده المسؤولية الكاملة في التصرف داخل هذاك اللابوراتوار. هذا البيولوجيست راح يبارتيسيبي او دياغنوستيك او سويفي دو سارتان مالادي، عنده مساهمة كبيرة في تشخيص الأمراض والمساعدة على إيجاد الحلول. دياغنوستيك دو سارتان مالادي، يعني التحاليل هذه اللي يديرها بالريزولتا اللي راح يمدها للميدسان، عنده دور كبير انه يشخص المرض هذاك. راح نذكر الحوايج اللي لقيتهم في هذا اللابوغاتوار. كاين سبيكترو فوتومتر، كاين سونتري فيجوز، كاين اباراي دو افناس، اباراي دو ديستيلي، لي ميكروبيبات بلي موديل، يعني تختلف الميكروبيبات على حسب الحجم. كاين لي بلاك دو غروباج، لي بلاك هذوك وين نستعملو الجروباج. كاين لي بلاك تاني تاع السي ار بي والاسلو، اما السي ار بي والاسلو نحتاجو فيهم هذوك لي بلاك باش نشوفو تيست، نشوفو نيجاتيف ولا بوزيتيف. تيب ساك، كاين تاع لو سيترات دو سيديوم او دي تي ا، كاين يعني لي تيب بانواعها. كاين لي سيرنج 5 مليلتر 10 مليلتر على حسب الحجم. كاين لي ايغوي ليبر، كاين لاركول، لي كوب، باياس، كاين كرونومتر نحتاجو بزاف كرونومتر. كاين دي زاناليز لو كان ما يكونش كرونومتر ما نقدرش نديرها. كاين كالكيلاتريز، يعني حاسبة كالكيلاتريز نحسب بها ثاني في زاناليز. كاين كوتون ساك، كاين غارو، كاين دي غارو هو هذاك الخيط اللي نربطو به اليد نتاع هذا الانسان اللي راح نديرو له لي زاناليز ما يتزير، هذاك اسمه غارو. هنا راح نشوف لوبجيكتيف، لي زوبجيكتيف كي جو بري
de mon stage pratique et le clinique multisurface. يعني وش هو l'objectif تاعي الاعتماد على الذات وتطويرها. لي ستاج لابوراتوار permettre de يعني يسمح لي اني نتعلم لي تكنيك تاع البريليفمون سونغان اللي انا ما كنتش نعرفهم من قبل تعلمتهم. هنا كاين هنا كاين هنا كاين هنا الاماكن هذه صورة كنت شرحتها من قبل. اماكن تاع ليفا تاع البريليفمون من وين وين بلايص اللي تصلح وين لي بلايص ما تصلح. ابليكاسيون داناليز ميديكال هادو لي زاناليز اللي كاينه هنايا هيماتولوجي وايمينولوجي وبيوشيمي. هادو انواع هادو تيب نتاع لي زاناليز افناس الفيس لو جروباج لو جروب سانغين. راح نشوفو ايمينولوجي كاين لي زاناليز تاع الفياج تاع ليباتيت ا بي سي سيفيليس كيما سي ار بي اسلو. نشوفو لي زاناليز بيوشيمي كاين لو كوليسترول اش دي ال ال دي ال تريغليسيريد كرياتينين لاسيد يوريك غليسيمي فوسفور كالسيوم يوري. هادو لي تيب نتاع لي زاناليز بيوشيمي. هذه صورة تاع لي برودوي دي زيكزامبل دو اناليز ميديكال. هنا راني شرحت باختصار دي زابليكاسيون. هنا راح نعطي دي زيكزامبل راح نشرح. خيرت 3 اكزامبل. درت ليكزامبل تاع فيتاس دو سيديمونطاسيون يعني الفي اس. درت سي كرياتيف او سي ار بي يعني بروتين سي كرياتيف اللي هو السي ار بي. درت ثاني لي تريغليسيريد. نتوما تقدروا تخيلوا اي مثال اي اكزامبل تاع اناليز وتحطوا عليه تقدروا ديروا 2 3 1. المهم ديروا دي اكزامبل نتاع الاناليز ميديكال وشرحوا فيه واش هو هذا الاكزامبل. ديروا شويه ديتاي ما تكثروا. ابروني لي تكنيك دانجكسيون. هنايا هذه البارتي تاع السوان هذا اللي قلت في الفيديو السابق استغلال وقت الفراغ. في وقت الفراغ كنا نستغلوه وتعلمنا لي تكنيك دانجكسيون يعني دو ستيريليزاسيون. كنا شفنا لمحة على تكنيك دو ستيريليزاسيون في البارتي تاع دونتير يعني طبيب الاسنان تاع الستيريليزاسيون تاع الماتيريال هذاك. خامس حاجة هي ملاحظات الديفيكولتي. ملاحظات وصعوبات. أنا يقول لك لازم ترابور دو ستاج تكليلهم ولا تكتب لهم الملاحظات تاعك وأهم الصعوبات اللي واجهتها. بما أنه التخصص تاعي هو ميكروبيولوجي يعني اللابوراتوار عموما ناقصين بزاف الستيريليزاسيون يعني لو ريسك دانفكسيون او دو كونتاميناسيون نقدروا نقولوا بلي شي قريناه واللي كنا نديروه في اللابوراتوار تاع الجامعه والقريه كي رحنا للميدان لقيناه مكانش خلاص ما كانش طول. لو ريسك دانفكسيون ولا الكونتاميناسيون بزاف كبير. كاين خطر يعني الاصابه وخطر الامراض بزاف على في مجال الصحه surtout les virus de l'hépatite. L'absence de plusieurs tests laboratoires غياب كاين بزاف ناقصة كنا ما شفناهمش يعني مخدمناش بيهم. manque de technique de stérilisation ما كانش حتى تكنيك تاع ستيريليزاسيون يعني كاينه في البلاصه هذيك فقدان كبير. La difficulté d'appliquer la technique de prélèvement sanguin. أصعب الحوايج هي الملاحظات والصعوبات اللي واجهتها هنا يعني هذه صعوبات ملاحظات يعني أنا شخصيا ما قالهاش واحد آخر يعني أنا اللي لاحظتها وبالك كاين طالب آخر ولا واحد آخر كي يروح يعني بلاصة أخرى ما يلقاش هذه الملاحظات يلقى كاين لي متوفرين بالك تكون كاين سيستم تاع ستيريليزاسيون تاع كونتاميناسيون ما نوليش يعني الملاحظات تبقى عندكم الحرية الشخصية كل واحد واش يحب يدير. نروحو الكونكلوزيون. في الكونكلوزيون
ذكرت انه الستاج هذا اعطاني نظرة عامة على العمل في المستشفيات. لو ستاج نوفيل كومبيتونس سوا انفيرمي سيرتو في السوا انفيرمي اللي ما كنتش عندي دراية بها. تجربة. إلى هنا نكون وصلت إلى نهاية الفيديو. نتمنى تكونوا فهمتوه واستوعبتوه. الشرح تاعي كان مليح. أي سؤال أو أي حاجة ما فهمتوهاش تقدروا تحطوها لي في التعليقات ونجاوب عليها في أقرب وقت إن شاء الله.